بتعمل ايه يا عم انت؟ كنت بعمل ايه يا محمد؟ شايف ايه؟ بولع في البوتاجاز، بولع عشان اشرب السجاره. يا حبيبي ده سؤال استنكاري مش سؤال استفهامي. يعني ايه سؤال؟ است... ما علينا، يعني المهم قصدك ايه بالكلمه دي؟ ما علينا يا حسنين، انت بتشرب سجاير وفي البيت فيه اطفال، انت بتهزر؟ خلاص هطلع اشرب في البلكونه. يعني هي البلكونه دي تبع الجيران؟ ما هي تبع الشقه اللي احنا فيها. خلاص يا سيدي ما تزعلش، هنزل اشربها في الشارع. طب ما انا اقول لك على حل احسن يا حسنين. قول يا عم ايه الحل الاحسن؟ هتنزل معايا؟ لا بطلها احسن. حاولت كتير يا محمد والله هبطلها، بس انت فاكرني ان انا بشربها عشان بحبها؟ امال بتشربها ليه يا حسنين؟ والله يا محمد انا بشربها لما بتعصب بس. طب وانت ايه اللي عصبك دلوقتي يا حسنين؟ ده انت اللي معصبني. ساعات بشربها لما بفكر، او لما بشرب القهوه، او بتمشى. كده يا حسنين مش فاضي غير انك تشربها وانت نايم. تصدق صح، بس نعملها ازاي دي يا محمد؟ قول لي يا حسنين، انت بقالك قد ايه تشرب سجاير صحيح؟ آه، من 15 سنة. يا وانت ايه اللي خلاك تشربها في السن ده يا حسنين؟ الولا هيما صاحبي الله يسامحه هو اللي أقنعني إن أنا أشربها. قال لي هتحس كده إن أنت راجل كده، وشربتها ومن ساعتها ما بطلتهاش، منه لله. بص يا حسنين، انا مش هكلمك كتير عن اضرار السجاير. كفايه بس الصوره اللي مرسومه على العلبه اللي انت بتخبيها ديت. بس فعليا انت لازم تبطل السجاير. والله يا محمد حاولت كتير أبطلها وما عرفتش. عندكش أنت حل أو علاج يخليني أبطلها؟ بص يا حسنين، قبل ما اقول لك تعمل ايه عشان تبطل السجاير، خليني احكي لك على حوار حصل بيني وما بين دكتور نفسيه وعصبيه وعلاج ادمان. كان ملخص الحوار ان اغلب اللي بيدمنوا عشان يبطلوا لازم يكون اول حاجه عندهم اراده قويه، والا هيرجعوا تاني. فانت لو عايز تبطل سجاير لازم يكون عندك اراده فعليه عشان تبطل السجاير. معاك حق والله يا محمد، طب قول لي بقى أعمل إيه؟ بص يا حسنين، هقول لك انا على 5 خطوات هتساعدك ان شاء الله انك تبطل السجاير. اول حاجة استعين بربنا، هو اللي هيعينك. تاني حاجة لازم تفهم ان السجاير حرام، وحط تحت كلمة حرام دي 200 خط، يعني هتاخد عليها سيئات في كل مرة تشربها. تالت حاجة استخدم السواك، هيساعدك انك تبطل السجاير. رابع حاجة يا ريت تلعب رياضة. خامس حاجة انت ادرى بقى بحالك في موضوع السجاير. يعني في ناس بتعرف تبطل السجاير مرة واحدة، في ناس بتبدأ تقلل السجاير واحدة واحدة لحد ما تبطلها خالص. خلاص بقى يا محمد أنا هبدأ، ونويت إن شاء الله، بس تساعدني. ماشي يا حسنين، ولما تبطل هجيب لك هدية. قشطة يا محمد، خلاص اتفقنا. بتعمل ايه يا حسنين؟ احنا مش اتفقنا انك مش هتشرب سجاير؟ معلش يا محمد والله، بص أصل أنا خرمان يعني. الله يسامحك يا حسنين. خلاص يا عم ما تزعلش، هشيلها.